السلام عليكم. بالنسبة للحركات المستوية، سنتطرق في هذا الدرس أو في هذا الفيديو إلى تعريف هذه القذيفة، ثم تحديد معادلات التفاضلية، وكذلك معادلات السرعة ومعادلات الزمنية، ثم مميزات المسار اللي هي قمة المسار وكذلك المدى. إذا نشوفهم دابا. إذا كتعريف للقذيفة، القذيفة هي كل جسم يقذف بمقربة من الأرض بسرعة بدئية هي v0. إذن أي جسم كنصيفطو بمقربة من الأرض بسرعة بدئية اللي هي v0 فيسمى ماذا؟ يسمى قذيفة. ويقذف بجوار الأرض فيسمى ماذا؟ قذيفة. إذا نعطيكم مثال لهذه القذيفة. إذا لدينا لاعب كرة، إذا هاد لاعب كرة ملي كتكون عندنا واحد الكرة هي محطوطة هنايا، هذه الكرة هي تكون منطبقة مع أصل المعلم الذي أعتبره أو إكس ثم أو إكغيك، لأن هنا المتجهات جي هنا إي. إذا هذه القذيفة وهذه الكرة هي سيتم إرسالها، الكرة هذه سيتم إرسالها بسرعة بدئية اللي هي في زيرو. هي هذه السرعة البدئية تكون زاوية ألفا مع المستوى الأفقي اللي هو أو إكس. إذا سنلاحظ أن هذه القذيفة وهذه الكرية عندما يتم إرسالها من طرف اللاعب فإنها سترسم مسارها غيكون بحال هذا الشكل هذا، غادي توصل واحد القمة وغادي طيح هنايا. إذا أول حاجة غادي نديروها هي المجموعة المدروسة، سيستيم أيتيديي. شنو هو الجسم؟ هو اس. شنو هو اس؟ هي هذه الكرية التي نعتبرها قذيفة. ثم هنايا درنا مجموعة مدروسة، هنا غادي نديرو جرد القوى. إذا تخضع إلى مدى وزنها اللي هي P. ثم تطبيق قانون الثاني لنيوتن. القانون الثاني كيقول الصوم دي فورس اكستيريور، مجموع القوى الخارجية المطبقة على هذا الجسم، كيساوي جداء الكتلة ديالو فوا التسارع، اتجاهات التسارع. دونك عندنا بي يساوي ام ار جي. بي هي معوضة بالتعبير ديالها هي ام جي، ثم سنقوم بالاختزال، سنختزل هنا بام، ويبقى لدينا التعبير الثاني ار جي يساوي جي. إذا هذه العلاقة نسميها إطوال. اللي درنا مجموعة مدروسة وجرد القوى ثم تطبيق القانون، الآن سنمر إلى الإسقاط. بالإسقاط هذه العلاقة سميناها نجمة على المحورين أو إكس و أو إكغيك. إذا سنسقط هذه العلاقة على المحورين أو إكس و أو إكغيك. إذا في البداية سنسقط على المحور أو إكس. إذا أ جي عندما نسقط على المحور أو إكس فإنها تأتينا أ إكس، و أ إكغيك نسقط على المحور أو إكغيك تأتينا أ إكغيك يساوي. إذا سنرجع إلى الشكل ديالنا. إذا لاحظوا معايا هنا عندنا الجي، هي دائما الجي متجهة نحو مركز الأرض، تسمى شدة الثقالة. لاحظوا معايا الجي إذا تم إسقاطها على المحور أو إكس، إذا هي هادي كاينة هنايا كامل، هنا راه كاينة جي، فقط مثلنا متجهة واحدة. إذا عندما نسقط هاد المحور أو إكس فإنها تعطينا زيرو لأن عمودية عليها. دونك أ إي جي الإسقاط ديالو على أ إكس هو إكس، ولكن الجي الإسقاط تاعها على أ إكس هي زيرو. أ جي الإسقاط ديالها على أو إكغيك هو أ إكغيك، ولكن الجي إلا سقطنا على أ إكغيك شوفوا شنو تعطينا. الجي سقطنا على محور أو إكغيك، لاحظوا معايا أو إكغيك طالع الفوق. إذا هادي مع هادي بنفس الاتجاه، ولكن منحاهما متعاكسين. دونك هذا وهذا المنحى ديالهم متعاكسين، وغادي تعطينا موان جي. إذا هذا أ إكس
وهذا أ إكغيك. ونحن نعلم أن أ إكس راه هو ديف في إكس سور دي تي، و أ إكغيك هو ديف في إكغيك سور دي تي. هادو عندنا. هذا شنو كيعني؟ كيعني أن ديف في إكس على دي تي كتساوي صفر، و ديف في إكغيك كيساوي موان جي. دونك نكتبو هنايا. هذا يعني أن ديف في إكس سور دي تي يساوي صفر، ديف في إكغيك سور دي تي يساوي موان جي يكافي. هنا غادي نديرو الدوال الأصلية، الدالة الأصلية تاع هذا والأصلية تاع هذا. دونك دي في إكس يساوي زيرو فوا دي تي. هنا دي في إكغيك يساوي موان جي فوا دي تي. هنا غادي نديرو الأصلية تاع هذا والأصلية تاع هذا. دونك هنايا لاحظو معايا الأصلية تاع دي في إكس هي نفسها في إكس، هي في إكس. الأصلية تاع زيرو هي واحد الكونستونت نسميها كونستونت أن. وهنا الأصلية تاع دي في إكغيك هي في إكغيك، والأصلية نتاع موان جي هي موان جي تي. ولكن خصني نزيد الكونستونت، هي الكونستونت رقم جوج. دونك الكونستونت أن و الكونستونت جوج ليس سوى صورة، غير صورة في إكس و الصورة هنا في إكغيك. دونك غادي نكتبوها على الشكل التالي: في إكس في إكغيك كونستونت أن قلنا هي في زيرو، ولكن اش في زيرو في لاكس أو إكس، وهنايا موان جي تي ها هي بلوس كونستونت دو اللي هي في زيرو إكغيك. دابا هاد جوج هادو خصنا نخرجهم. إذا باش نخرجهم غنرجعو للشكل ديالنا ونعاودو نرسمو إكس إكغيك أو إي جي. إذا لدينا في زيرو هي هادي، نعاودو فقط نرسموها. إذا تم الإسقاط هنا والإسقاط هنا، سنجد هنا إذا لدينا هاد في زيرو نسقطو هنا تأتينا في زيرو لإكس، ونسقطو هنا تأتينا في زيرو لإكغيك. ولدينا هنا زاوية ألفا. دابا إلا بغينا هاد في زيرو لإكس بالنسبة لألفا تمثل، هنايا نستعملو كوس، وهنا نستعملو سينوس. دونك كوسينوس دو ألفا يساوي في زيرو إكس سور في زيرو. دونك في زيرو لإكس يساوي في زيرو كوس دو ألفا. دونك وحدة لقيناها هي هادي. بقاتينا هادي نخرجوها عاوتاني بالسينوس، يعني هذا حيت هاد الأونغل ألفا ها هي فين كاينة. دونك غادي ندير سينوس دو ألفا يقال في زيرو إكغيك سور في زيرو. دونك في زيرو إكغيك سينوس ألفا في زيرو فوا سينوس ألفا. دونك هما لي كونستون تاعنا لقيناهم. دونك غنرجع لهنا ونعوضهم. دونك في إكس يساوي في زيرو فوا كوس ألفا، في إكغيك يساوي موان جي تي بلوس في زيرو سينوس دو ألفا. دونك هادو كيتسموا معادلات السرعة. إذا حنا لقينا معادلات السرعة، لي زيكواسيون تاع الفيتاس في إكس في إكغيك. دابا بقات لينا المعادلات الزمنية. إذا لدينا في إكس اش يكون، و في إكغيك حتى هو اش يكون. في إكس ليس سوى لا ديريفي نتاع إكس بالنسبة للزمن، و في إكغيك حتى هو لا ديريفي تاع إكغيك بالنسبة للزمن. دونك غنجبد دي إكس على دي تي. هذا كيعني أن دي إكس سور دي تي
كيساوي في اكس، و في اكس التعبير ديالها، دونك هي في زيرو كوس دو الفا، و دي إيكغيك سور دي تي يساوي في إيكغيك أو في إيكغيك التعبير ديالها، دونك نعوضو هنايا، دونك موان جي تي بلوس في زيرو سينوس دو الفا. دونك غادي ندير دي اكس، نحاول نخرج هنا دي اكس و نخرج هنا دي إيكغيك، دونك دي اكس يساوي في زيرو كوسينوس دو الفا فوا دي تي، دي إيكغيك يساوي موان جي تي بلوس في زيرو سينوس الفا ندير قوس فوا دي تي، حيت هذا كامل خصني ندير ليه الأصلية. دونك يعطينا بريميتيف ديال دي اكس هي اكس يساوي لا بريميتيف نتاع هذا كامل كونستونت، دونك لا بريميتيف ديالو هي في زيرو كوس الفا تي، هادي هي بريميتيف كتزيد ديك تي بحال لا بريميتيف في الرياضيات نتاع تلاتة هي تلاتة اكس، ولكن مننساش خصني نزيد عاوتاني كونستونت. شناهي هاد الكونستونت؟ هي اكس ولكن زي زيرو، اللي هو الفصول نتاع النقطة أو تاع القاذفة في لانستونس دي زيرو. نرجعو لهنا، لا بريميتيف نتاع دي إيكغيك أو الأصلية نتاع دي إيكغيك هي إيكغيك، لا بريميتيف نتاع موان جي تي هي موان ان دومي جي تي كاري بلوس في زيرو سينوس ألفا فوا تي بلوس إيكغيك زيرو. إذا لا بريميتيف نتاع موان جي تي هي موان ان دومي جي تي أو كاري، بحيث إلا درتي عاوتاني هادي درتي لها لا ديريفين مشتقة تعطيك مباشرة هادي. لا بريميتيف نتاع هادي هي هادي ها، ولكن كنعاود نزيد لا كونستونت، دونك هادو كيتسماو معادلات الزمنية اللي هما اكس و إيكغيك، راه كاملهم اون فونكسيون دو تي. هنا راه اكس دو تي إيكغيك دو تي، حيت اون فوا نشونجي تي كيتشونجا اكس، لاحظوا اون فوا يتغير تي كيتغير إيكغيك. دابا غادي نشوفو مميزات المسار. إذا حنا عارفين بأن المسار نتاع أي قاذفة عندما يتم إرسالها من نقطة أو من أي نقطة يمكننا كذلك إرسال قاذفة من هنا. إذا ملي كنصيفطو قاذفة فكترسم واحد المسار داير بحال هكا. المسار في التعريف ديالو هي مجموعة من النقط والمواضع التي يحتلها الجسم أثناء الحركة ديالو، دونك هذا هو المسار ديال أي قاذفة. هاد اللاعب هذا مثلا إلا صيفط هاد الكرة فغادي يدير رسم بحال هكدا. عندنا مدفع مثلا، إلا صيفط واحد القاذفة غترسم بحال هكا تروجيكتوار. دونك هاد القاذفة عندها واحد القمة، هادي كتسمى قمة المسار، وهنا فين طاحت كيتسمى المدى. إذن كيفاش غنحدد المدى والقمة؟ إذن كما تلاحظون في هذا المثال، قاذفة تم إرسالها هنا، يعني أن إكس زيرو يساوي زيرو، إيكغيك زيرو يساوي زيرو. دونك هنايا غادي نكتب إكس دو تي كيساوي في زيرو كوسينوس ألفا تي، إيكغيك يساوي ناقص جي تي أو كاري سور دو بلوس في زيرو سينوس ألفا دو تي. إكس زيرو إيكغيك زيرو كيساويو زيرو، حنا حيت صيفطنا القاذفة من هنايا، داكشي علاش حطينا هادو يساويو صفر. دونك هنايا أول حاجة غادي نديرها هي معادلات المسار، ليكواسيون تاع التراجيكتوار. شنو غادي تكون؟ خصني نخرج هنا تي ونعوضها هنا وهنا. إذا إلا خرجنا تي من هنايا شنو يعطينا؟ تي كيساوي إكس سور في زيرو كوسينوس دو ألفا. دونك غادي هاد تي هادي غنمشي نعوضها، ولكن فين؟ هنا وهنا. إذا شنو يعطينا؟ إيكغيك يساوي موان جي سور دو، هنا إكس في زيرو كوسينوس ألفا أو كاري بلوس في زيرو سينوس ألفا إكس سور في زيرو كوسينوس ألفا. إذا هنايا شنو درنا؟ مشينا لهاد تي وهاد تي عوضنا فيها هنا. إذا خدينا هاد التعبير هذا كاملو ورمبلاصيناه هنا وهنا وحصلنا على هاد التعبير. دونك هنا شنو غادي ندير؟ إيكغيك كيساوي
moins G sur 2 V0 au carré cosinus ألفا au carré هذا كاري هذا au carré فوا إكس au carré. إذا كل وحدة عطيناها au carré تاعها بلوس هنا غنختزل V0 مع V0 سينوس على كوسينوس هو طونجونت إكس فوا طونجونت ألفا. دونك هادي كتسمى معادلة المسار. تم إقصاء الزمن. ولات إيكغيك en fonction de X. ولات إيكغيك بدلالة إكس. إون فوا يتغير إكس كيتغير إيكغيك. إلا عوضت إكس هنا بزيرو إيكغيك أوتوماتيك كيكون زيرو. هادي كتسمى معادلة المسار أو معادلة ديال هدايا. مثلا القذيفة انت وصلت هنايا في واحد اللحظة، فهاد اللحظة انت عارف إكس ديالها وبغيتي إيكغيك ديالها، يكفي أنك تجي تعوض داك إكس هنا وغتلقى إيكغيك مباشرة. مثلا القذيفة طاحت هنا، طاحت في هاد النقطة هادي يعني دي كنسميها المدى. هاد النقطة هادي عارفين حنا إيكغيك ديالها شحال كيساوي، إيكغيك تاعها كيساوي صفر. دونك باش نجبد إكس ديالها يكفي أنني نجي لهنايا وندير إيكغيك يساوي صفر وغادي نخرج إكس اللي هو ديال المدى. إذن المدى غادي نرمزو ليه ببي. إذا نحاولو نرسمو هنا الشكل باش منبقاو نرجعو ليه. دونك ها إكس ها إيكغيك نقطة أو هذا التراجيكتوار، هادي البوان نسميها بي اللي هي المدى. دونك لاحظو معايا هاد النقطة هاد بي هادي عندها الإحداثيات أشنو هما؟ عندها إكس هو إكس بي، وعندها إيكغيك هو زيرو. عندها إكس وعندها إيكغيك، إكس و إيكغيك. غير إكس هو إكس بي وإيكغيك هو زيرو. علاش؟ لأن طاحت هنايا شت إيكغيك تاعها هو صفر. دونك أنا كنقلب على إكس باش غادي ندير، غنمشي ندير هنا بي. دونك غادي تعطينا إيكغيك بي يساوي موان جي sur 2 V0 carré cosinus alpha carré xp carré plus xp fois tangente alpha. دابا y بي شحال كيساوي؟ y بي كيساوي زيرو. باينة هاد البوان هادي y تاعها كيساوي صفر. دونك غادي ندير هذا يساوي زيرو، وغادي نحل هاد المعادلة هادي بمجهول. غنعمل هنا بإكس بي عامل ناقص جي على جوج في زيرو كاري فوا كوسينوس دو ألفا كاري. غتبقى واحد إكس بي حيت عملناها بوحدها. إذا هنايا بلوس عملنا بإكس بي ها هي غيبقى طونجونت ألفا يساوي صفر. دونك عندنا معادلة قوس في قوس يساوي صفر. يعني عندنا جوج الحالات، يا إكس بي يساوي صفر يا موان جي سور دو في زيرو كاري كوسينوس دو ألفا إكس بي بلوس طونجونت دو ألفا إيكال زيرو. عندنا جوج الحالات، يا إكس بي يساوي صفر يا إكس بي يساوي واحد القيمة أخرى غادي نحاولو نخرجوها. إذن نشرحو هو الأول هادي إكس بي هادي علاش كتساوي صفر. نرجعو لهنايا. ممكن أننا القذيفة، واش ممكن القذيفة نصيفطوها من النوط أو طيح هنا نيت؟ نعم ممكن. مثلا شديتي مدفع، عندنا واحد المدفع هو هذا. إذا هذا المدفع هذا ناخدو هذا هو المدفع. هذا المدفع هذا هادي هي في زيرو صيفطناها هكذا، راه باينة صيفطناها بواحد لونغ اللي هي ألفا هي. إذا غادي ترسم واحد التراجيكتور وطيح هنايا باينة، ولكن جاب الله كانت ألفا هي بي على جوج. صيفطناها هكا القذيفة تطلع للسما، غتمشي توصل واحد النقطة وفين غترجع لبلاصتها وطيح هنايا. إذا إكس بي في هاد الحالة كيساوي صفر. دونك إكس بي كيساوي صفر في حالة ما كانت الزاوية ألفا كتساوي بي على جوج. يعني صيفط القذيفة رأسيا بحال هكدا، ها إكس ها إيكغيك، وصيفطنا القذيفة الفوق. صيفطنا القذيفة الفوق ديالك، صيفطناها بهاد الزاوية اللي هي بي على جوج، صيفطيها مباشرة نحو العين. نشوفو دابا إكس بي التاني خصنا نحاول نخرجوها. إذا هادي خصنا نحلو هاد المعادلة باش نخرج إكس بي. هذا شنو تعطينا؟ غناخد هذا غندير الجهة التانية باش يعطينا قيمة موجبة. دونك جي sur 2 V0 carré fois cosinus de alpha carré fois xp égale tangente de alpha. دينا هادي لهنا ولات موجبة هاهي. و tangente de alpha راه عارفين شنو هو sinus de alpha sur cosinus
دو الفا. دونك هنا غادي نختزل بواحد الكوسينوس مع واحد الكوسينوس غيمشي. اش غيبقى عندي؟ غيبقى عندي جي sur 2 V0 carré fois cosinus de alpha égale هنا xp égale sinus de alpha. هادي وحدة مشات بقات وحدة. أنا كنبحث على xp. دونك xp كتساوي sinus de alpha fois 2 V0 carré fois cosinus de alpha sur g. يعني بغيت هذا، دونك هذا في هذا مقسوم على هذا. دونك حنايا في الرياضيات عندنا علاقة سينوس دو ألفا في الكوسينوس دو ألفا. غادي نكتبها لكم من تحت. دونك سينوس دو ألفا في كوسينوس دو ألفا شنو غتعطينا هادي؟ دونك غتعطينا في زيرو كاري سينوس دو ألفا سور جي. إذا القاعدة اللي استعملنا هنا هي هادي، هي أن سينوس ألفا فوا كوسينوس ألفا كتساوي سينوس جوج ألفا على جوج. إذن هادي هي قاعدة سينوس ألفا فوا كوسينوس ألفا كتساوي سينوس دو ألفا على جوج. عوضناها هنايا اختزلنا بجوج، وهذا هو التعبير تاع إكس بي. لاحظوا معايا كاع باش نرجعو نأكدو هاديك القاعدة اللي قلنا في الأول، يعني هادي باش نرجعو نتأكدو من هاد العلاقة اللي شفنا. ملي كتكون عندنا ألفا ملي كتكون عندنا الزاوية ألفا كتساوي بي على جوج، واش فعلا إكس بي كيساوي صفر. نتأكدو. نرجعو هنايا، عوضو كاع هنايا ألفا بي على جوج. دونك إكس بي تعطينا في زيرو كاري سينوس دو فوا بي سور دو سور جي. دونك إكس بي يساوي جوج مع جوج مشات، اش غيبقى؟ غيبقى عندي بي. إذا هنا كاينة جوج هادي راه هي حيت عوضت ألفا بي على جوج. دابا بغينا نتأكدو فعلا واش إكس بي غيساوي صفر. دونك عطيتينا في زيرو كاري فوا سينوس دو بي سور جي. سينوس بي في الزاوية أو في الدائرة المثلثية هذا هو السينوس دو ألفا. ملي كتكون ألفا كتساوي بي، شنو هو السينوس تاعها؟ هو زيرو. دونك هذا زيرو في هذا على هذا، دونك إكس بي كتساوي صفر. إذا فعلا تأكدنا بأن ملي كنصيفطو واحد القذيفة بالزاوية بي على جوج فراه كطيح بلاصتها هنايا في الزيرو، كيكون إكس بي ديالها يساوي صفر، و إكغيك بي يساوي صفر، ولكن خصنا نصيفطوها بي على جوج. دابا بالنسبة لقيمة المسار خصنا نشرحوها بعدا. شنو هي قيمة المسار؟ عندنا دائما الشكل دائما غنبقاو نعاودوه باش نفهمو أكتر. إذا القذيفة تم إرسالها من النقطة أو التي تعتبر أصل المعلم إن جي للنائي. عندما يتم إرسال القذيفة فإنها ترسم مسار التالي. هذه تسمى قمة المسار. إذا ملي رميناها هنايا انعدمت السرعة ديالها، ولكن أي سرعة؟ السرعة ديالها في إكغيك انعدمت تساوي صفر. كل ما انعدمت راه مازال غتزيد تطلع. دونك هنايا عند قمة المسار نسميها اف. هذه النقطة نسميها اف. عند النقطة اف تنعدم السرعة شكون؟ في إكغيك. يعني أن في إكغيك كتساوي زيرو، كتساوي صفر. حنا في إكغيك راه ديجا عندنا هي. دونك في إكغيك كتساوي موان جي تي بلوس في زيرو سينوس دو ألفا. دونك شوف، إلا درنا هنا في إكغيك إف، إلا درت هنا إف خصني نجي ندير هنا إف. درت هنا زيرو خصني ندير هنا تي زيرو أي نقطة احتلتها. مثلا نسميها هادي واحد النقطة نسميها جي، وغادي نسميها هاكا. هادو مجموعة من النقاط. دونك إلا بغينا نعرفو السرعة في هذه النقط يكفي أنني نعوض مثلا في إكغيك كا، غادي ندير هنا تي كا في إكغيك جي تي جي. دونك أنا بغيت إف يعني في القمة. دونك في إكغيك إف أنا عارفها كتساوي زيرو في هاد النقطة بالضبط. في إكغيك إف يساوي صفر. دونك هنايا غنحاول نجبد تي إف هو المجهول. دونك جي تي إف يساوي في زيرو سينوس ألفا. يعني أن تي إف يساوي في زيرو سينوس ألفا سور جي. دابا هاد تي إف هادي باش غتنفعني؟ عارف بأن المدة فاش غادي توصل القذيفة هاد البوان إف، إلا صيفطناه هنا في لانستون تي إيكال زيرو فراه غتوصل هنايا في تي إيكال تي إف، وتوصل للنقطة في تي إف.
دونك هاد التيف هادي فين غنديوها لهنايا، غنديوها لإكس و إكغيك، غنديوها لهادو هما إكس و إكغيك. إذا حنا ديجا عندنا إكس كيساوي في زيرو فوا كوسينوس ألفا تي، عندنا إكغيك كيساوي موان أن دومي جي تي كاري بلوس في زيرو سينوس ألفا تي. دونك غادي نمشي نعوض تي اف، نعوضها هنا وهنا وهنا. إذا اشنو تصبح؟ درنا تولي إكس اف، إلا عوضت هنا إكس اف خصني ندير هنا تي اف، دونك هي في زيرو فوا كوسينوس ألفا تي اف إكغيك اف هو موان أن دومي جي تي اف au carré plus V0 sinus alpha fois TF. دونك هادي خصني نعوضها. باش نعوض هاد تي اف هذا نعوضوه بهاد التعبير هذا. إذا غادي نجيبو هذا ونعوضوه هنا وهنا وهنا. إذا باش نبقاو في الأخير التعابير التالية. إذا خصكم ديروهم تعوضو هنايا وغيبقى عندك فقط التعبير الهادي. دونك غادي نلقى إكس اف كيساوي في زيرو كاري فوا سينوس جوج ألفا على جوج جي. أما إكغيك اف غيكون في زيرو كاري سينوس ألفا أو كاري على جوج جي. إذا هادو هما إحداثيات نتاع قمة المسار.